هشرحه لكم بالدياجرام ده او بالفيديو ده. اللي بيحصل كالاتي، احنا عندنا احنا عارفين ان عندنا الجي 1 وعايزين نوديها للاس فيز عشان نكون عشان تكتمل الحلقة ونكون خلايا جديدة، صح؟ الموضوع ده بيبقى متحكم زي ما احنا متفقين بسبريسور جينز، هي واقفة هنا بتتحكم في الموضوع ده، منها الريتينوبلاستوما. بس الموضوع في الريتينوبلاستوما معقد شوية. الريتينوبلاستوما بيكون ماسك حاجة اسمها E2F، وال E2F ده هو اللي بيخلي الخلية تتحرك من ال G1 لل S اللي هو ال E2F. طول ما ال E2F ده موجود كده وحر، الخلية تتحرك في الاتجاه ده. الريتينوبلاستوما بيكون ماسكه، ولما الريتينوبلاستوما يكون ماسكه خنقه كده يعتبر إشارة حمراء، الخلية ما تقدرش تتحرك من ال G1 لل S. فعشان لو احنا عايزينها تتحرك لازم الريتينوبلاستوما ده يسيب ال E2F. بيسيبه ازاي؟ عن طريق ان هو يجيله فوسفيت. احنا متفقين معظم خلايا جسمنا بتحب الفوسفيت، كل الحاجات بتحب الفوسفيت. فوانس ان هو يجيله الفوسفيت بيبقى فرحان جدا ويسيب ال E2F يعمل اللي هو عايزه، وتبدأ الخلايا تتحرك من ال G1 لل S. مين بقى اللي بيفوسفوريليت الريتينوبلاستوما؟ حاجة بنسميها سايكلين دي CDK4. يبقى خليني نشرح لكم الموضوع بقى من جديد. اللي بيحصل كالآتي، احنا عندنا ادي السايكلين دي والسي دي كي 4 هيتحدوا مع بعض. احنا عندنا هنا لو ملاحظين الدي ان ايه، هنا الجي 1 مثلا وهنا الاس فيز. طول ما الريتينوبلاستوما موجوده دي اشاره حمراء. الريتينوبلاستوما هي فرامل، فاكرين المثال الاولاني بنزين ضد الفرامل اللي هي البروليفريشن جينز ضد السبريسو جينز. الريتينوبلاستوما اشاره حمراء بمعنى ما ينفعش تعدي. فلو احنا عايزينه يعدي لازم ساعتها يحصل له فوسفوريليشن بالشكل ده كده. ساعتها الريتينوبلاستوما هيبقى فرحان وهيسيب ال E2F. طول ما ال E2F فري الاشاره خضراء، بمعنى خليه جديده من ال G1 لل S اتحركنا، خليه جديده، خليه جديده، وهكذا. حلو الكلام؟ طيب دي المعلومة الأولى، واللي قبل ما نمشي منها عايز أقول لك حاجة جميلة. فاكر ساعة ما كنا بنقول إن إحنا في البروليفريشن جينز عندنا 5 حاجات، اللي هو مثال المفتاح وبيدخل في المكان بتاعه، وبعد كده بتروح الإشارة للموتور قلت لك في الدبرياج اللي هو السيل سايكل ريجوليتورز. مين هما السيل سايكل ريجوليتورز؟ هما السايكلينز والسايكلين ديبندنت كاينيزز. فبالتالي لو انت متخيل، لو احنا عندنا الكابتن ده زاد، ده من ضمن الحاجات بتاعت البروتو اونكوجينز، بس انا بشرحها هنا لان مش هقولها هناك بقى. لو السايكلين والسايكلين ديبندنت كاينيزز والحاجات دي زادت، اللي هيحصل ان هيبقى عندنا البروليفريشن، الفوسفوريليشن عمال يزيد، وبالتالي السبريسور جينز اللي هو الار بي عمال ما يبقاش موجود خالص. فيبقى عندك الخلايا دي عماله على طول موجوده في الاي 2 اف، وعماله تتحرك على طول من الجي 1 للاس، وبتكون خلايا جديده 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 فتكون سرطان. دي الملحوظه الاولى. الملحوظه الثانيه بقى، ودي الاهم اللي احنا جايبينها هنا عشانها، انه ولنفترض ان شايف هنا الريتينوبلاستوما شكله عامل ازاي، محترم، خانق الاي 2 اف، مش بيخليه يعرف يتحرك. شوف بقى الشكل ده، mutated retinoblastoma، تمام؟ فهو عمال بام بام بام، مش عارف يقفش ال E2F. فطول ما هو مش عارف يقفشه، بالتالي ال E2F هيبقى فري، وطول ما ال E2F فري يبقى انت عندك الاشارة خضراء، وبالتالي لما الاشارة خضراء يبقى خلية جديدة، خلية جديدة، خلية جديدة، ايكوالا سرطان. فيبقى الميوتيتد ريتينوبلاستوما بيعمل سرطان، ولو انت عندك زيادة في السيل سايكل ريجوليتورز هي كمان بتعمل سرطان. تعالى اسمع الفيديو وشوفوا هو بيقول ايه. الصوت. So cyclin D activates CDK4, and then that active kinase complex can phosphorylate the RB protein. And when RB is phosphorylated, it becomes unbound from the transcription factor called E2F.
and that allows the cell to progress from G1 to S phase. And what happens if you have a mutation of RB so that the RB protein isn't functional? Well, RB is supposed to be inhibiting transition from G1 to S phase. It's kind of putting the brakes on. So if RB is missing or defective, you're removing those brakes. And the cell's going to move quickly through the cell cycle with uncontrolled cell division. So if you mutate RB, you can get a cancer. That's why we call RB a tumor suppressor gene. It's suppressing tumor formation by regulating the cell cycle. نقرأ مع بعض الكتاب. بيقول لك ان الريتينوبلاستوما بتريجوليت البروجريشن من الجي 1 للاس فيز. الريتينوبلاستوما بيقفش الاي 2 اف ترانسكريبشن فاكتور اللي مهم جدا عشان نتحرك لناحيه الاس فيز. فالاي 2 اف لما بيحصل له ريليزد بيبقى الاي 2 اف بيبقى حر لما الريتينوبلاستوما بيبقى فوسفوريليتد بالسايكلين دي سايكلين ديبندنت كاينيز 4 او سايكلين دي سي دي كي 4 كومبلكس. تمام. الريتينوبلاستوما ميوتيشن بيخلي لو هو بقى اللي هو الشكل اللي كان عامل كده مش عارف يقفش في الاي 2 اف، بيخلي الاي 2 اف constitutively free دايما حر allowing progression through cell cycle لو تمام، وبيعمل uncontrolled growth of cells اللي هو سرطان. كالعادة التيومر سبريسور جينز لازم نضرب الاتنين، لازم تضرب النسختين اللي متاخدين من الاب والام عشان يتكون التيومر. دي بنسميها النوتس ان تو هيت هايبوثيسيس. وهنا هنتكلم عن حاجه مهمه، الفرق ما بين السبراديك ميوتيشنز اللي بتكون حاجه اسمها يونيلاترال ريتينوبلاستوما والجيرم لاين ميوتيشنز اللي بتكون الفاميليار ريتينوبلاستوما او اللي هي الهيريديتري ريتينوبلاستوما اللي هي متاخده من الاب والام. ودي بتفرق ان هي بتبقى بايلاترال مش يونيلاترال وبيبقى معاها اوستيوساركوما. طيب عشان نفهم الحته دي كويس خليني بس يعني نركز تاني على حته السبراديك والجيرم لاين ونركز على معناهم. احنا دلوقتي عندنا مثلا احنا عارفين ان احنا بناخد لو مثلا هو نفترض ده مثلا جين للريتينوبلاستوما، جينات الريتينوبلاستوما عند الام، تمام، ودي جينات الريتينوبلاستوما عند الاب، والبيبي هياخد جين من الاب وهياخد جين من الام وجين من الاب، تمام. فنفترض ان هو مثلا الجينين سليمين، يبقى مش هيحصل اي مشاكل خالص، مش هيتكون ريتينوبلاستوما. الريتينوبلاستوما باي ذا واي ده تيومر بيطلع في الريتنا، وهوريلكوا صوره دلوقتي. بيبقى الولد عينه بيضه، يعني تبص كده تلاقي حاجه اسمها اليوكوكوريا، هتاخدوها بالتفصيل في الرمد، بس انا دلوقتي بشرح لكم الكونسبت بس. طيب لو الاتنين سلام مش هيحصل اي مشاكل. طيب ولنفترض ان هو لو احنا محتاجين مثلا ان يحصل عشان يحصل بايلاترال ريتينوبلاستوما لازم النسختين يتضربوا، احنا متفقين على كده، لازم التو اليلز النسختين يتضربوا. فممكن مثلا في حاجه تسبب ان نسخه منهم تتضرب، لازم عشان نفس الخليه دي تتجنن وتبقى هي اصل السرطان، نفس الخليه اللي هي من وسط بليون خليه في الريتنا هي يحصل فيها هي كمان ميوتيشن في النسخة التانية، فتبدأ تكون السرطان وتقعد تتكون 2 والاتنين يطلعوا 4 وكده. دي نسبتها يعني شبه مستحيلة. اليونيلاترال ريتينوبلاستوما دي حاجة نظرية بحتة محدش بيشوفها خالص خالص خالص. امال اللي بيحصل ايه؟ اللي بيحصل الحاجة التانية ان هو يبقى بايلاترال. لو افترضنا هو نفس الكلام، بس المرة دي مثلا خليني اغير اللون. المرة دي ادي مثلا ادي برضو الجينين بتاع الريتينوبلاستوما عند الام والجين عند الريتينوبلاستوما بتاع الاب، في واحد منهم بايظ. فلما يجي ناخد بقى اللي هي الفاميليال اللي هو ريتينوبلاستوما اللي بتبقى عن طريق الوراثه، اللي بيحصل ان البيبي بياخد واحد من الام مثلا سليم، تمام، وهياخد واحد بايظ من احدى الابوين. فهيبقى كده جميع خلايا الريتنا عنده كلها بلا استثناء فيها واحد بايظ واحد سليم، واحد بايظ واحد سليم، واحد بايظ واحد سليم. فهنا هيبقى فرصة ان اي خلية منهم السليم اللي فيها يتضرب فرصته اكبر بكتير جدا، لان جميع الخلايا اوريدي فيها واحد بايظ. ساعتها بيبقى الاتنين اتضربوا وحصل النوتس انتو هيت هايبوثيسيس، فتبدا تتكون الريتينوبلاستوما، ودي بتبقى باي لاترال وبيبقى معاها كمان الاوستيوساركوما. يبقى لما نيجي نقرا
احنا عارفين ان السبراديك دي حاجة بتحصل على اثناء الحياة. عشان يبقى عندك الاتنين الضربتين سوماتيك واثناء الحياة، ده شيء شبه مستحيل وبيعمل يونيلاترال، وزي ما اتفقنا ده شيء شبه مستحيل. في حين ان لو جيرملاين ميوتيشنز يعني في الفيرست هيت جت في الخلايا الانطاف، الفيرست هيت كانت جيرملاين ميوتيشن، حلو الكلام. السكند هيت ممكن تحصل اثناء الحياه سوماتيك، تمام، ودي هتعمل فاميليار ريتينوبلاستوما، ودي بايلاترال، وبيبقى كمان معاها الاوستيوساركوما.